لو عايزة خلاط ومطحنة ثقة يعيشوا معاكي سنين وكمان ماركة عالمية ومضمونة، يبقى العرض ده ليكي. خلاط ومطحنة براون، الماركة الغنية عن التعريف وصناعة ألماني أصلي. عرض التوفير لأي ست بيت وأي عروسة بتجهز نفسها. بيكون عبارة عن خلاط زائد مطحنة وبسعر خطير أنا نفسي استغربته. تعال أفرجكم عليه. الخلاط 10,000 واط، قوة عالية جدا، تخلط أصعب المكونات وبسهولة. جربته في عصاير بقى أو تلج أو طماطم، بيسد معايا في أي حاجة. وشفراته ستانلس ستيل مقاوم للصدأ، وفي سرعات مختلفة ساعدتني أتحكم في قوته زي ما أحب. وسعته كبيرة جدا، مناسبة للاستخدام اليومي وكمان وقت العزومات. نيجي بقى للمطحنة اللي بتيجي مع الخلاط، ولقينا توابل الفريش هي روح الأكل وبتفرق جدا في الطعم. المطحنة دي هتخليكي تطحني التوابل فريش وطازة، وكمان هتكون أضمن من التوابل اللي بنجيبها جاهزة من برا البيت. تفصيلة صغيرة بس بتفرق في صحتنا وصحة أولادنا. جربت فيها الفلفل الأسود وطحنته ناعم جدا في ثواني، وكمون بقى وكزبرة وأي نوع بهارات تحبيه هتطحنهولك في ثواني وبكل سهولة. حبيت أصعبها عليها شوية وقلت أجرب فيها البن لأنه أقوى، واتفاجئت إنها طحنته ناعم جدا كأني جايباه من مطحنة بن محترفة. لو قدرت على البن يبقى أي حاجة تانية سهلة. وريحة التوابل وهي فريش حاجة تانية خالص. بصراحة تفتح النفس على الأكل، وبكده أكون ضمنت الطعم الحلو وحافظت على صحتي وصحة أولادي وعيلتي. وكفاية إن براون اسم مضمون في عالم أجهزة المطبخ.